Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. اليوم غادي نعاود لكم على كيفاش يمكن لك تربح بين 100 حتى ل 300 دولار في يوتيوب باغ جور. C'est une technique اللي خدمت pendant des années ومازال كنخدم d'ailleurs. Tu n'as pas besoin de montrer وجهك او لا تكون عندك une connaissance باش تعاودها للناس sur YouTube. Il suffit انك تعرف تخدم un logiciel de montage vidéo وغادي نوريك 3 سيت منين غادي تجيب لي زيليمون اللي غادي تخدم. غادي نخدمو اسونسيلمون الكوبي كولي، ما غتهضر ما غادير حتى شي حاجه. الا كنتي اول مره كتشوف هاد لاشين abonne-toi, دير شي لايك. انستغرام ديالي راه كاين sur le bord de l'écran. Je partage souvent des choses très intéressantes فيه. يلا اون باس سور ليكران. لوبجيكتيف ديالنا هو اننا نصايبوا دي فيديو ديال الموتيفاسيون اولا دي فيديو ديال السبور اولا دي فيديو ديال الاوديو بوك، باسكو بزاف ديال الناس في العالم او زيتازوني ولا في العالم كامل كيسمعوا لي زوديو بوك شاك جور. غادي خصك تمونطي واحد لاشين يوتيوب. باش تصايب شين يوتيوب سي تري تري سامبل. غادي تدخل سور جوجل وغادي دير كريي شين يوتيوب، راه فريمون ساهله. راه جينيرالمون الا كان عندك ان كونت يوتيوب كتمشي كتصايب اون شين تري تري فاسيلمون. لوبجيكتيف ديالك هو انك تربح الفلوس من يوتيوب. راك تكون سمعتي شحال من قصه ديال الناس في المغرب كيجبدوا الفلوس من يوتيوب. ها اللي كيدير الروتين اليومي، اللي كيدير كل حاجه. مي انت tu vas pas faire ça aujourd'hui. انت ce que tu vas faire c'est des vidéos بحال هكا. About the possibility of its existence. The beginnings of the new path came about through the reluctant realization that there was a flaw in the alors دابا غادي نوريك الحوايج اللي غادي تحتاج pour faire des vidéos بحال هكا. alors هنا par exemple j'ai pris l'histoire ديال واحد l'histoire ديال ايزاك اسيموف. ما عرفتش كتعرفوا ولا لا. سي ان غران اكريفان كيكتب داكشي ديال السيونس فيكسيون. عنده اوديو بوك ديالو موجودين سور انترنت. اللي خصك تعرف هو انك خصك تخدم غير بداكشي اللي ما فيهش لي دوا دوتور. علاقاش الا مشيتي سرقتي دي فيديو، باسكو هنا كتسمى سرقه، سرقتي دي فيديو من اون اوتر شين ولا من شي حاجه فيها لا ليسونس، يوتيوب شنو غادي يدير؟ غادي سترايك لاشين ديالك ويسدها لك، باسكو tu violes داك لي ريغل ديال يوتيوب. الوغ سكون فا فيغ غادي نوريك لي سيت مناش يمكن لك تجيب لي فيديو بحال هادي اللي ديال هاد لاتير اللي كدور، وغادي نوريك منين غادي تجيب لوديو بوك، وغادي نوريك منين تجيب الموسيقى. الوغ باش تجيب لي فيديو غادي تمشي لو سيت pixels.com. راه غادي يبان لك هنا مكتوب. راه هاد لي ريسورس كاملين غادي نكتبهم تحت لا فيديو. غادي نكتب لك السميه ديال لو سيت منين تجيب لي فيديو، منين غتجيب لوديو، منين غتجيب لوديو بوك. الوغ انا سي تري سامبل. انا مثلا مشيت في واحد لو تيم ديال ليسباس، علاقاش هاد لوديو بوك اللي تيليشارجيت كيهضر على الفيزيك. الوغ بون هنا كاين دي فيديو فريمون دو تري تري بون كاليتي، و لافونتاج اللي فيهم سي كو كلهم غراتويت. دايوغ هاد لي فيديو راه يمكن لك تخدمهم ميم بور تي بوبليسيتي ديال الاي كوميرس. راه هنا تو فا تروفي فريمون داكشي اللي كتقلب عليه. بون هنا واحد لاطيغ كدور. الوغ هنا كيفاش قلبت عليهم، مشيت درت سبيس وخرج لي كاع لي فيديو اللي عندهم علاقه مع ليسباس. فريمون بزاف لي فيديو كلهم 4K ولا فول اتش دي، و لا كاليتي ديالهم فريمون طالعه. فوالا جو تو مونتر كومون سا مارش. سي دي بوتي كليب فيديو. غادي يمكن لك فري داونلود هنايا، تكليكي عليها وغادي تيليشارجي عندك تو سامبلومون. الوغ هادي لا فيديو. تاني حاجه غادي تحتاج لي ريسورس اوديو بوك. الوغ غتمشي لو سيت archive.org. هنا كاين فريمون كتوبه فابور، كاين سوفتوير فري تا هما، كاين اوديو بوك فريمون ممكن تلقى اللي بغيتي. الوغ غنوريك كومون سا مارش. كتدخل الوغ غادي لاباج داكوي. انا مشيت للاوديو ومشيت هنايا اوديو بوكس. من بعد كتجي لهنا وكدير مثلا لو تيتر ديالك. انا دخلت ايزاك اسيموف. هذا سي ان écrivain vraiment magnifique. Bon, ما عرفتش كتعرفوا ولا لا، mais je te conseille d'écouter ses histoires ou là de lire carrément. alors مثلا انا عجبني هذا. voilà comment ça marche. عندك هنا l'aperçu. voilà كتسمعوا كيهضر. je te conseille de prendre des voix اللي تقال بحال هكا و فهمتي غارقين شويه. je sais pas comment t'expliquer. des voix profondes, des voix تقال فهمتي صحاح. je sais pas si tu as compris. alors عندك هنا دونك
هذا لو بتي ان بتي ريزومي ايتترا. وعندك هنايا ان تروك تري امبورطون، خاصك تمشي للوزاج وتلقاه بوبليك دومين ضروري. الا ما كانش بوبليك دومين غير تحطو في لاشين ديالك، لاشين ديالك غتسترايكا ويجريو عليك. سورتو ما عمرك ما تمشي تاخذ شي حاجه اللي ما كانش في الدومين بوبليك وتحاول تخدمها، باسكو يوتيوب غيلقاك زعما. نيساي با دو فيغ سا، باش كنشوف شحال من واحد كيدير هاد القضيه هادي وكيبقى مقاتله مع لي ريغل ديال اليوتيوب اشاك فوا كيجري عليه. دونك سا سير ا ريان دو تو. Essaye de jouer dans les règles de YouTube. N'essaye pas de faire autre chose. Alors, كتمشي لهنا بون كتلقى هذا تفيريفي هاد القضيه هادي تري امبورطونط. وهنا غادي تلقى لي ديفيرون فيشي. Alors كاين الام بي 3، كاين دوطخ فورمان. جو تو كونساي دو بروندر ام بي 3. خذو ب 128 الا لقيتيه، الا ما لقيتيش خذ 64. هذه سي جوست لا كاليتي ديال الفيشي اوديو تو سامبلومون. الوغ ما حد هذه طالعه ما حد لو بوا ديال الفيشي كيكون ثقيل. هنا سي با تري امبورطون باسكو بون. الوغ من بعد كتجي لهنا تكليكي على هذه وغادي ديك لهاد لاباج وغادي دير لهنا نقطع الصوت وغادي ديك لهنا وغادي دير تيليشارجي. اون فوا كتيليشارجيها راه كتجي عندك البيسي تاعي. داكوغ. دونك دابا شفنا لا فيديو كيفاش نتيليشارجيوها، شفنا الاوديو بوك كيفاش نتيليشارجيوه، ولكن خاصنا لا بوتيت ميوزيك دو فون اللي كتمشي مع هاد ليستوار هادي. الوغ هاد القضيه باش تلقاها حتى هي سي تري سامبل. سورتو ما عمرك ما تمشي تجيب شي موسيقى كتعرفها ديال شي ارتيست معروف ولا شي حاجه، باسكو ما عندكش الحق تخدم هذيك الموسيقى ديالو في يوتيوب. سي إليغال باسكو موسيقته هذيك. الوغ سكو تو فا فير غادي تمشي ليوتيوب.com وغادي تمشي لاوديو لايبراري. حتى هي راه غادي نحط لو لين ديالها لتحت. اي هنا تشوا دي ميليي دو ميوزيك حطهم يوتيوب لي كرياتور يوتيوب جوستومون pour les utiliser في لي فيلم ديالهم ولا في هادشي اللي كنديرو دابا. الوغ هنا عندك لابيرسو. فوالا كتلقى هنا vous êtes libre d'utiliser ce morceau et de monétiser votre vidéo. الا ما كانش هاد القضيه مكتوبه راه ما عندكش الحق تخدم هاد الموسيقى هادي. ابري تو شيرش ان فونكسيون ديال لو تيم اللي اختاريتي غادي تمشي لهنايا وغادي تختار لو تيم. كاين بزاف ديال لي تيم، سا بو ايتر اون هيستوار تريست مثلا، دير تريست. بغيتي عندك مع لي هيستوار رومانتيك دير لي هيستوار رومانتيك، راه الموسيقى هنايا كلشي كاين هنا. انا جي بخي شي موسيقى من هنا ما عقلتش لاكال بون كي كولي افيك لو تيم ديال لا فيديو ديالتي. بون سكي فو سافوار سكو انا درتها تري رابيدمون. نتا تو دوا تابليكي دوز فريمون الوقت وتسمع لا ميوزيك، وديك لا ميوزيك خصها تجي مع داك البوك اللي كيتقرا. جو سي باسكو ما كاينش شي فيلم تكون تفرجتي فيه ما فيهش الموسيقى. حاول تلقى فيلم بلا موسيقى راه كومون دير راه سي با دو تو لا ميم امبيونس، راه ما تحملش تتفرج فيه. الموسيقى تري امبورطونط باش تزيدها. الوغ بون تيليشارجيتها. ensuite غادي نجيو لادوب بروميير. انا كنخدم ادوب بروميير باسكو سي ان لوجيسيال اللي كنخدم دوبوي دي زاني. هو سي ان لوجيسيال بايون. ما بغيتيش تشريه راه كاين دي لوجيسيال غراتوي. غادي تمشي لجوجل وغادي دير لوجيسيال مونتاج غراتوي. عطا الله على لوجيسيال. كنتي بغيتي تخدم شويه ايليغال يمكن لك تيليشارجي ادوب بروميير مكراكي. سي بوسيبل. انت وشنو بغيتي دير. Adobe Premiere c'est le meilleur logiciel de montage pour moi. كيخدموه في السينما، كيخدموه في partout. كنخدموه في لي فيديو ديالي اللي كتشوف في يوتيوب. و ça me permet d'ajouter دوك لي تيتر اللي كتشوفهم كيخرجوا هنا في الجنب. ça me permet de d'étalonner les couleurs باش نقاد اللون، باسكو داك اللون اللي كيبان لك تماك ماشي هو اللون اللي كاين اون رياليتي. المهم كاين بزاف ديال الحوايج il t'offre des possibilités infinies بحال تقول فوتوشوب ديال لا فيديو. فوالا دونك من بعد كنجيب لي بيست ديالي. الوغ ما غاديش ندخل في هاد كومون امبورتي وكومون، ما غاديش ندير ان توتو ديال ادوب بروميير. راه الناس اللي واخدين الكوتشينغ راه عندكم هاد ادوب بروميير في الكوتشينغ ديالكم. دونك راه عندك التوتو كامل. ça va te permettre aussi de faire des vidéos de publicité. الا ما كنتيش واخد الكوتشينغ راه غادي تمشي سور يوتيوب وغادي تقلب توتو بروميير برو وغادي تلقى بزاف ديال لي توتو. مهم الا كنتي باغي دير هاد الخدمه راك غادي ديرها. المهم غير قلب. انا جو تو مونتر جوست لو شومان، غير الطريق منين غادوز. ابري ا توا دالي شيرشي سي تري امبورطون باسكو فهمتيني. ما غاديش ندخل في التوتو باسكو هاد لا فيديو غتولي في 4 سوايع. الوغ غادي نزيدو. دونك فوالا كومون جي في. دونك جبت لي فيشي ديالي كاملين وكنلصقهم. مثلا هنايا سي لا بروميير فيديو اللي جبت. فوالا هنا
تحرك هاد لا تيت دو ليكتور. بون انا جي شوازي لو تيم ديال ليسباس باسكو قلت لك لوديو بوك على لو تيم ديال الفيزيك وعلى هذا، دونك سا كول ان بو افيك لي فيديو. كنجي لهنا كنجيب لا بيست اوديو، داك الاوديو بوك، الاوديو بوك ديالي ها هو. الشيء راه هنا يمكن لك تحرك كيما بغيتي لي بيست. يمكن لك تقطع مثلا هاد لا فيديو جاتني طويله شويه ديال الديكولاج ديال نافيت سباسيال. غادي مثلا سكي مانتيريس انا هو فاش كديكولي من هنا، ما بغيتش ندير داك لابارتي الاولى، دونك غادي نحيدها اوب، وغادي نحرك لا فيديو ديالتي باش تبدا من هاد لابارتي هادي. الموسيقى كتبدا ان ميم طون ها هي هنايا، وكيبدا لوديو بوك. الوغ سكي فو فير اوسي سي الموسيقى ما خصهاش تغلب الاوديو بوك. الوغ سكو تو فا فير غتكليكي على لا بيست هنايا، وغادي تمشي وغادي تنقص الصوت ديالها. راه يمكن لك تنقصو هنا، انا نقصتو موان 20 ديسيبل تقريبا. بون نحيد هاد ليماج كلي وكنطلق وكنشوف واش ما كيديرونجينيش داك الموسيقى باش نسمع الصوت. فوالا اي كنقاد لا بيست ديالتي، ندير بوز باش مبقاش يستعنا. فوالا كنقاد هادشي المونتاج. فوالا هنا سي اون بيست اوديو كانت في هاد اللونسمون ديال لا نافيت. ما غاديش نخليه هنايا باسكو غادي تسمع داك الصداع ديال لا نافيت كتطلع، فهمتي كيدير الصداع. دونك هنا اش درت ليه؟ حيدتو، درت ليه ميوت، تحيد مابقاش كيتسمع، خليت غير لا بيست ديال الموسيقى ولا بيست ديال الاوديو بوك. بون جيسبر كو تو as كومبري. انsuite كنمشي جيكسبورت لو فيشي ان فيشي ام بي 4 ولا ام بي 4 ولا شنو ما بغيت انا، اون فونكسيون ديال لا كاليتي اللي بغيت نخرج، وكنحطو في يوتيوب. الوغ هنا كتبدا لا دوزيام بارتي اللي هي لا مونيتيزاسيون ديالك. الوغ سكي فو سافوار سي كو لا فيديو نهار تلقاها لا بروميير فوا ما غادي تجيب والو، سي سور لو لون تيرم كو غادي تجيب. اي اوسي il faut savoir que ما غاديش تطلق اون سول فيديو، خصك مثلا دير لراسك واحد لا روتين ديال شاك سيمين غتطلق 2 3 فيديو. اي سي هذاك داك ليفي كومولي ديال دوك لي فيديو كاملين اللي غتطلق سور 6 موا سور 3 موا سور 1 an اللي غادي يوليو كيجيبوا لك دي ريفونو ريغولي في يوتيوب. فوالا جيسبر تكون فهمتي ان بو ليدي ديال هاد البيزنس. سي ان بيزنس تري رونطابل، ولكن ا كونديسيون حتى هو تخدم فيه، باسكو ما كاينش شي بيزنس غادي يجيب لك الفلوس الا ما خدمتيش فيه. وخص تخدم سور لو لون تيرم. ما غاديش تمشي دير اون فيديو وغادي صحابك غادي تجيب منها الفلوس، امبوسيبل. يفو فير بليزيور فيديو لي لونسي، دير لهم اون بيل ديسكريبسيون. اي فوالا هذيك الساعه افيك لو طون راه غادي يبداو يجيو لي ريفونو. بتات في الاول غادي يجي الشهر الاول $50، الشهر الثاني غادي يجي $300، الثالث غادي يجي $1000، وداك الشيء غادي كيطلع. مي il faut pas t'attendre à des résultats le premier jour. تخدم sur le long terme بحال الاي كوميرس، بحال الدروب شيبينغ، بحال هادشي كامل. il faut travailler دائما. الخدمه ديال كل نهار هي اللي كتجيب لي ريزولطا. الوغ اللي خصك تعرف هو انك باش تولي لاشين ديالك مونيتيزابل غادي خصهم يكونوا عندك 1000 ابوني في لاشين، وغادي يكونوا عندك 4000 اور دو فيديو فيو. صافي هذوك لو كومول ديال الناس اللي تفرجوا في لي فيديو كيوصل 4000 اور بوندون العام، فهمتيني؟ ماشي تكون عندك لاشين فيها 10 سنين درتي 4000 اور نو، صافي هذاك لي 365 ديرني جور تكون درتي فيهم 4000 اور دو فيو. علاش داروا هاد القضيه هادي؟ باسكو كاين بزاف ديال لي شين مونيتيزي شحال هادي اللي ما كانوش كيوصلوا حتى شي حاجه. فوالا سا سيرفي ريان دو تو دو ليسي تو الموند مونيتيزي. دونك هما كيفضلوا ان يكونوا كو لي جون سيريو اللي كيخدموا سور لو لون تيرم وكيبنيو واحد الكوميونيتي ديال بصح كي بوف مونيتيزي اون شين. دونك فوالا الا عجبتك لا فيديو جو تانفيت à la liker, à t'abonner. À très bientôt mon ami.